هذا الفيديو هو جزء من واحد السلسلة ديال الفيديوهات كنوثق فيها كيفاش غادي نستعمر هذه الخريطة بالجرافيتي. بقى معايا وشوف كيفاش غادي تولي هذه الخريطة قبل من 2024. وانت كتصبغ شي graffiti ال mood ديالك تيدوز من بزاف المراحل. في الاول كتبدا مجهد وعاجبك الحال شاد stone وكت avancer، من بعد كتحس براسك بلا راه كتخربق، كتبان لك ال pièce اللي خدام فيها dégueulasse، كتحس براسك زقلتيها هاد المرة. كتوصل للمرحلة ديال ال outline كتبدا كتبان ال pièce، تيبدا تيرجع لك الامل. ملي كتوصل لل 3D تتبدا كتقول لا لا انا راه ما ساهلش. ملي كتسالي ال pièce ديالك تتقول راه ça va راه جبت التعادل. mais ال pièce ديالك امتى كتعجبك؟ هي من بعد يومين ولا 3 ايام ملي تترجع كتشوفها. هادي ال pièce ديال سيد عشيري هكا طلعت، وهادي هي ال pièce ديالي. وصلنا 92 متر من بعد 300، ما بقى والو على 400. الفيديو الجاي غادي نديرو شي sprint اخر باش نقربو من النص ديال ال challenge، راه حنا باقي معطلين بزاف. يلا الدراري السلام عليكم.